عليكم احبابي اصدقائي، toujours مع زيدان سنغافورة، يوميات جزائري في سنغافورة. الاحباب الزينين، اليوم جيناكم موضوع شباب ان شاء الله يعجب الفئة اللي تتبعني، bien sûr اللي يبغوني ويديروا like ويديروا اعجاب على les vidéos تاوعي، واللي ما يبغونيش bien sûr غادي يهبط للتعليقات ويكتب لي لا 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 لا، لا. وحنا كما راهم معروف بزيدان والطاقة الإيجابية، ماناش سامعين بيك يا بابا. المهم احبابي واصدقائي، ما نطولش على احبابي الزينين، راكم تستناو في الموضوع هذا اللي هو يا اصدقائي موضوع علاش باغي تهاجر بلادك وعلاش باغي تخرج من بلادك، وش هي الاسباب اللي تخليك تهاجر بلادك. وفي la fin كي توصل لاي بلاد مهما تكون متطورة ماشي متطورة تقعد تسب في بلادك، donc البغض والكره اللي راك شادو لبلادك علاش يا صديقي؟ المهم ما نكذبوش على رواحنا، انا غادي نخاطب العقول المتطورة والواعيه كيما نقولوا حنايا، اللي تفهم وتستفهم، ماشي نخاطب واحد كيما يقول لك كيما هذا اللي راه قاعد في الطريق. donc ماذا بيا نخاطب مع واحد يطير مع الطيور. donc يا حبيبي ماذا بيا ان شاء الله تسمع هذا الفيديو نتاعك، انت لا خرجت هذا الفيديو ليك، donc تخرج من بلادك دير في بالك l'objectif تاعك انه دير دراهم، l'objectif تاعك دير مستقبل وترجع لبلادك. ما تقعدش تتبع في الراشي، ما تقعدش تتبع في les papiers، ما تقعدش تطلع وتهبط قال انا نعيش في بلادات الناس، parce que قلنا تهاجر ولا تخرج ما عندنا حتى حجه هنا اللي تقنعني انه نخرج من الجزائر وتقول لي لاسباب عديدة. donc السبب الوحيد اللي هو يا صديقي كما يقول لك هامينا الطيور راهي تهاجر، ها طيور راهي تهاجر من بلادها. donc حنايا في الجزائر كي هجرنا عندنا الاسباب تاعنا، والاسباب اللي هي اسباب باغي نعيشو bien، هذا ما كان باغي يكون عندنا مستقبل تاعنا شباب لا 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 لا. donc ما غاديش نطلعوا ونهبطوا في الصوالح اللي ما يساعدوناش. donc خلي l'objectif تاعك والطموح تاعك دائما هو دير avenir في بلادك. ماذا بك انا je préfère نقولها لك لوجه نصيحة لوجه الله، ماذا بك ترجع لبلادك وتخدم عند روحك ويخدموا عندك الرجال، خير من اللي تروح في البلادات الناس وتخدم عند سيادك وتخدم عند الرجال. انت خير، donc راهي عندك. donc هذا هو المغزى تاع الفيديو تاعي، وما نزيدش نطلع وما نزيدش نهبط وما نزيدش نبلبل وما نزيدش نكسر راسي مع ناس ما تفهم ما تستفهم. donc l'objectif تاعو انه يروح اوروبا، l'objectif تاعو انه يعيش معيشة. معليش كاين اللي يوصل اوروبا والله ما راه عايش، قسما بالله غير ريح في الشبك، قالوا عليه برك الشيعة راه عايش تما هو شابع ميزيريه، نهار يهبط للصيف يجيب دوك اورو يصرفهم وقال راني عايش. donc يا حبيبي ما بقاتش رانا في 2024، انسان يفطن مع روحو شوية، لا راك صغير خطيك من الحرقة، ولا راك فت 30 نقول لك يا خويا ربي فرج عليك، ولا فت 40 نقول لك يا حبيبي حط كرعيك في ميها باردة وبلادة الناس للناس. وتحيا الجزائر، 1 2 3 viva l'Algérie.